الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحدا، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد القهار العزيز الغفار مكور النهار على الليل وعلى الليل النهار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الرسل وإمام الأبرار. اللهم صل وسلم على محمد وعلى وأصحابه الأطهار. أما بعد فاتقوا الله عباد الله. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. عباد الله، من الذي أوجدكم من العدم وغمركم بسوابغ النعم؟ من الذي صرف عنكم المكاره والمضار والنقم؟ من الذي أعطاكم العقول والأسماع والأبصار؟ من الذي سخر لكم الليل والنهار؟ من الذي فلق الحب عن الزروع وعن الأشجار النوى؟ من الذي أحيا الأرض بعد موتها بما أنزل عليها من غيث السماء؟ من الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء؟ من الذي أمسك السماوات والأرض عن الزوال؟ جزاك الله خير. اجلس. من الذي أحكم خلقها وأحسن نظامها فلا يرى فيها خلل ولا إخلال؟ من الذي فجر الأرض بالأنهار والعيون وإخراج الثمار اللذيذة والفواكه الشهية من يابس الغصون؟ أليس ذلك إبداع من يقول للشيء كن فيكون؟ من الذي خلق المخلوقات فعدها وأحسنها وسوى وقدر أقدارها وإليها وجه أهلها وهدى؟ من الذي خلق السماء وبناها ورفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها، والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها، والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم، فجل ملكا عظيما وربا وإلها، إله قامت البراهين القاطعة على وحدانيته وشهدت الموجودات ببديع حكمته وسعة علمه ورحمته وسعة رحمته وعلمه، وخلق المكلفين لعبادته ومعرفته. قوموا رحمكم الله بما خلقتم له، فإنكم عن ذلك مسؤولون، واستعدوا للقاء ربكم فإنكم إليه راجعون، وخذوا ما استطعتم من الباقيات الصالحات وتوبوا إلى الله توبة نصوحا، عسى ربكم أن يكفر عنكم السيئات ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار فيها المساكن الطيبات. أما ترون الله يتابع عليكم نعمه لتشكروه ويذكركم بآلائه لتعرفوه وتذكروه. ألا بذكر الله تطمئن القلوب، وبذكره تغفر الخطايا ويحصل كل مطلوب. من أقبل على ربه وتقرب إليه تلقاه مولاه، ومن تعرف إليه في الرخاء عرفه في الشدة، ومن قام بتقواه جعل له فرجا ومخرجا من كل مشقة. فسبحان من فتح لعباده من رحمته كل باب ويسر لهم الوسائل إلى الخيرات والأسباب. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو البر الرحيم.
الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله وراقبوه، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه. لقد تعرف لكم جل وعلا بأسمائه الحسنى وصفاته، وتحبب إليكم بنعمه المتواترة وآلائه. أخبركم أنه أحاط بكل شيء رحمة وعلما وحكمة واقتدارا، وأنه غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب إعذارا لكم وإنذارا، وأنه يحب المحسنين والمتقين لنسارع إلى تحقيق التقوى ونتسابق إلى الإحسان، ويحب الصابرين ترغيبا لنا في الصبر عن المكاره وعلى الطاعات وعن العصيان، وأنه المتفرد بسوابغ النعم ليجذب العباد إلى محبته وشكره والثناء عليه، وأنه صارف المكاره والنقم ليعلموا أنه لا ملجأ ولا منجا منه إلا إليه، وأنه الله الذي لا إله إلا هو ولا يستحق العبادة سواه ليعبدوه ويستعينوا به، فإنه من توكل على الله كفاه ويسر له أمور دينه ودنياه. أخبرهم أنه المانع المعطي والنافع الضار، وأنه الغفور الرحيم الحليم الستير ليستدفعوا به المكاره ويستجلبوا منه المنافع والمسار، ويرغبوا إليه في كل ما نابهم في الإعلان والإصرار. وأخبرهم أنه العزيز المقتدر الملك الجبار ليخضعوا لعظمته ويستولي عليهم الذل والانكسار، وتعرف إليهم باسمه الباسط الفتاح الرزاق ليتعلقوا بخزائن جوده الواسع الذي لا ينقص على تنوع الآفاق سبحانه وتعالى، وتقدس عن كل نقص وعن ند وضد ومثال، وتبارك من عظمت صفاته ولا نظير له في حكمته ولا عديل له في سعة علمه ورحمته، ولا سبيل للعباد للإحاطة ببعض أوصافه، ولا يحصي أحد ثناء عليه من أهل أرضه وسمائه. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. ثم صلوا وسلموا على إمام الهدى وخير الورى كما أمركم بذلك ربكم، فقال جل من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فاللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك نبينا محمد. اللهم وارض عن خلفائه الأربعة الراشدين أولي الذكر الجلي والقدر العلي، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. اللهم وارض عن سائر صحابة نبيك أجمعين وعن التابعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في الأوطان والدور، وأصلح الأئمة وولاة الأمور. اللهم وفقهم لما يرضيك وجنبهم معاصيك يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بنواصيهما للبر والتقوى يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم، ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم، إنك أنت علام الغيوب. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العلي العظيم يذكركم، واشكروه على